في اللي عطلوا السيارة بسم الله، في اللي عطلوا السيارة بسم الله، بسم الله في اللي عطلوا السيارة بسم الله، في اللي عطلوا السيارة بسم الله. تخرجون طاعة لربكم، طاعة لله بسم الله. بس تخرجون طاعة لله، نقيم عليكم الحجة، تخرجون طاعة لله بسم الله. بسم الله إذا نقاتلكم بسم الله. أنذرناكم. قال الله عز وجل وما خلقت الجن قال الله عز وجل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال جل في علاه إن الدين عند الله الإسلام. وقال الله عز وجل على لسان سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. نقيم عليكم حجج بسم الله، حجج بسم الله، بسم الله نقيم عليكم الحجة بسم الله، بسم الله، بسم الله. انظروا ماذا يفعل بكم كتاب الله، انظروا ماذا يفعل بكم كتاب الله، انظروا ماذا يفعل بكم كتاب الله. بسم الله بسم الله بسم الله. عنكم تخرجون ما تستطيعون. إذا إنه هو صاحب الجسد سمع كلامي وتاب إلى الله توبة نصوحة والله ما تقدرون أن تدخلوا في هذا الجسد. ما تقسم بماذا؟ تقسم بماذا؟ بسم الله بسم الله. انطق الشهادة أفضل. لا بسم الله بسم الله بسم الله. تخرجون بسم الله، تخرج من هذا الجسد بسم الله، تخرجون من هذا الجسد بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. تخرجون من هذا الجسد بسم الله بسم الله. في جن الغيلان منتشر يا أخواني، جن الغيلان أخواني متابعي الكرام على قناة بسم الله. جن الغيلان أو السعالي، هذا الجن الساحر منتشر كثير، انتشار كثير، فعليكم بالتحصينات، عليكم بالتحصين. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. في جن الغيلان بسم الله، في جن الغيلان بسم الله. في الذين عطلوا السيارة بسم الله، في الذين عطلوا بسم الله. انطق الشهادة انطق الشهادة انطق الشهادة. ارفع صوتك انطق الشهادة، ارفع صوتك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. بسم الله. صحيت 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 صحيت. مرتاح جاوبني. حس ايش فك عنك، فك عن جسدك، فك عن راسك، فك عن تنفسك. أنا غيبت طبعا غيبت. تحس ايش فك؟ جاوبني الحين اسئلتي الحين. كيف تشعر؟ شعورك الان بهمني. صداع مش طبيعي الحين موجود. الان موجود. الان موجود الصداع. بسم الله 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 بسم الله. يا اخواني هذه المادة خطيرة جدا، هذه المادة خطيرة جدا يا اخواني. أعيد ونكرر، هذه المادة خطيرة وهذه مادتهم، هذه المادة هذه مادتهم. بسم الله بسم الله. هذا جن الغيلان أو الغول أو السعالي، هؤلاء هم سحرة الجن. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. تخرجون هيا تخرجون بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله. وحد الله. لا إله إلا الله. الصداع بعده بتحول شيخ من هون صار ما عندي مشكلة. هم بيسحبوا قاعدين بيجمعوا بينزلوا، بيجمعوا براسك وبنزل. عرفت كيف؟ لأنهم أكثر من واحد ممكن يكون. عرفت شلون؟ وحد الله. ارفع صوتك قول أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. ممتاز. هيا اخرج هيا بسم الله بسم الله بسم الله. تخرج هيا بسم الله بسم الله. صحيت بسم الله. ما يليث بسم الله. في ألم في رأسك؟ جاوبني بسرعة. في ألم في رأسك نهائي؟ طالع عندي هنا بوجهي. بسم الله. طبيعي وجهي؟ قبل شوي كان بشع شكله؟ شفته بشع؟ أيوة كنت غريب، الحين طبيعي صار. أيوة هذا هم بخلوه. سبحان الله. بسم الله بسم الله. طب الحين انطق الشهادة.
أشهد أن لا علي لي صوتك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الصداع اللي في راسك راحت جميعه. الحمد لله. سبحان الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اخواني متابعي على قناة بسم الله للرقية الشرعية، نعود ونكرر ونلفت النظر إلى نوع من أنواع الجن، ألا هم سحرة الجن. وذكرت في بداية المقطع أو في منتصف المقطع هؤلاء هم السعاري أو الغولة أو الغيلان من الجن، وهم سحرة، هم سحرة. فيا أخوان يعني يا ناس يعني حصنوا أنفسكم، حصنوا أبنائكم، اتقوا الله عز وجل، لا تناموا عن الصلوات، وخاصة صلاة الفجر، الصلوات يا أخواني، السنن، الأذكار. انتبهوا، تنتبه النساء، انتبهوا جميعا. هذا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.